من قيام الساعة كثر لبس الطيالسة، وكثرت التجارة، وكثر المال، وعظم رب المال بماله، وكثرت الفاحشة، وكانت إمارة الصبيان، وكثرة النساء، وطفف في المكيال. كثرة النساء في الأماكن العامة المقصود، في كل مكان، في كل وقت، في كل طريق، في كل سوق. ويربي الرجل جروا خير له من أن يربي ولدا، ولا يوقر كبير ولا يرحم صغير.